السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ اخباركم؟ وياكم عبد الله، رجعنا لكم حلقة جديدة من ماينكرافت. او yep، وصلناكم من حلقة ايش قد؟ ما حلقة 10 من سلسلة عرب كرافت. اليوم يا شباب ايش راح اسوي؟ حبني برج المراقبة يا شباب. هذني هناك الصناديق، هناك بين الغراض مال هاي مال البلوكات. وهسه يا شباب اذا عجبكم لا تنسوا زر اللايك واشتركوا القناة اذا ما مشتركين. وبس يا شباب، let's go. وهسه يا شباب هذاك الصندوق، هذا ابني بيه البرج، او هذا المكان يم الصندوق، هذا مكانه. هي اركض، ايش بيه؟ والله ما اعرف شو ما يركض. هذا المكان يا شباب، هذا ابني بيه هاي المراقبة، ارتفاعه 15. ما يدري يصير بيه حيل كبير. عندي ستاكين 3 4 5، عندي 5 ستاكات يا شباب. هاي تعبت بيهن يا شباب، بظل ابني بيها وحد الهون وبطيخ، صاير هواي. ضل عندي ساعة ساعتين يا شباب، ما ادري ايش قد. اشوف هاي خل هاي اجيب هذا يا شباب. بس يا جماعة، حبني هذا هاي بيت المراقب، برج المراقبة، حبني ارتفاعه 15 يا جباب، يا شباب، مو يا جباب، يا شباب. ابني هذا هيجي يا شباب. حركتني من قلت لا يا جمال. عاوج فيك الصوف، احكي عدل. هسه اشيل هاي البلكة يا شباب. ان شاء الله، نروح نقاتل وذر بوس حلقة الجاية ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله نقاتله مو هنا بالنذر، بوابة النذر نقتله يا شباب. هسه كنت ارتفاع 3، هاي هسه حطيت بلكة صارت 3. ما نقتله هنا هسه، مو هنا جو الكهف نقتله، هاي يصير هيجي هوسة يا شباب، يخربوا السلسلة كلها يا شباب. 4 5، 4 5. ويا شباب إن شاء الله نروح عالم الإند، ما نقاتل التنين، ناخذ الكتب المكاتب يا شباب. هسه يا شباب إن شاء الله ابني هذا أكمله، ابني بيه علم يا شباب. والعلم شلون أعرف أكتب الله أكبر؟ ما يكتب الله أكبر بماينكرافت، مربعات ما يكتب بيه الله أكبر، ما أعرف شلون أكتب بيه، بس أكتب بيه مو الله أكبر، أكتب بيه بالنجوم يا شباب. هذا ابني بيه. يو يا شباب ايش قد؟ هاي ايش قد هاي؟ وقف هنا وحدة، هنا وحدة، أوقف أنا أحسبها، 1 2 3 4 5. هاي 5 وحدات يا شباب. الله نصير 5، هاي 6، هاي 6 يا شباب. هنا نخلي بيها هيجي كذلك، 4 هنا 3 2 1 0. هي. جيب بعد مطلخ البلوكات. هسه 7 صار عندي، هسه 7. إن شاء الله يكفينا 15 وحدة يا شباب، إن شاء الله يكفينا. هنا 8 9، هنا 9 بالصف لا تنسى، نبني بيها 9 إن شاء الله يا شباب، نبني بيها يا شباب. سويت بالنذر، أشوفكم إياها يا شباب. سويت بالنذر مطبت، بنت بيت تذلك، كل شيء بناته، بنات بيت، مو هيجي. أشوفكم يا نهاية الحلقة يا شباب. وشربت يا شباب، بس أشوفكم يا شباب شربت. خلينا نبني هذا ارتفاع 9 يا شباب، 10 11 12 13 14، ارتفاع 10، اي 10، 9 لو 10، يمكن 10، يمكن 10، اي كفو 10. 2 هيجي 6 5 4، ما حيكمل. 11، هسه صار 11، أبو الصوف صار هسه 11. جيب هذا، أنا أحط بلوكات، بلوكاتين، 3 بلوكات، 4 بلوكات. آسفين يا شباب بالحلقة السابقة، الحلقة الواحد صوتي ناصي حيل يا شباب، باني آسفين يا شباب من نص صوتي بهذيك الحلقة، من سويت النذر، من من طلع صوت هوسة، صوتي ناصي كلش، هيجي سوالف يا شباب. يمكن ان شاء الله هاي الحلقة قاعد ابني بيها، ان شاء الله ما يطلع صوت، مو خرب، يخرب الصوت، ما يطلع صوت عدل. اذا ما طلع صوت عدل يخرب التصوير مالتي يا شباب. هسه يا شباب نسيت، اني والله نسيت يا رقم باني بيها، يا رقم باني بيها يا شباب. هناك وحدة، هناك اثنين، ثلاثة. والله يا شباب نسيت، جن اسولف، والله ما اعرف، اروح احسبها يا شباب والبحث يا شباب. okay يا شباب، شفت بيها 13 وحدة يا شباب. هسه خلنا ابني هاي 14، هاي هنا 14، حتى هنا 14، 14 و15 يا شباب. هاي 14 لي هسه 14 بالصوف، بس ان شاء الله يمكن وصلت لخاي، ما ادري شقد. ان شاء الله اسوي سلسلة عن Skyblock، لا ما اعرف يا شباب. افتح لكم توصيت يا شباب، اسوي Skyblock، ما اسوي، مو هسه افتح لكم اياه، ان شاء الله بعد سنة الاخ ما ادري شقد يا شباب. انزل انزل يا شباب، انزل الصوف، انزل انزل. هذا مكاننا غربة الدنيا يا شباب، يطلع لنا زامبو، اتحداكم يا شباب يطلع لنا زامبو يفلشنا. عندنا بس هذا ال stack، بس عندنا هذا ال stack الواحد يا شباب. خلنا اروح انام بسرعة يا شباب، اروح انام بسرعة يا شباب. وهسه يا شباب هسه ارجع على هذا البرج المراقبة، اشوفكم صندوق كله بيه موارد، هشوفكم يا هذا متعوب بيه صاير 4 ايام ب5 ايام يا شباب. هذا ال emerald، قولوا لي يا عبد الله هذا وين جبته؟ قلت له هاي جبته على القرويين هذول الوحوش شاين pickaxe يا شباب، ال axe يا شباب. هفتح لكم يا شباب، هذا حيل متعوب بيه يا شباب. جاهزين؟ واحد، اثنين، ثلاثة، افتح الصندوق. شوفوا شوفوا شوفوا، عندي قد 10 lapis، عندي 20 redstone، عندي 5 emerald ايات، وعندي ما عندي ستاكين gold، وعندي هذني ما ادري شو اسمهن، هذني مال الشمعة، هذني. هذا كلش متعوب بيه، هذا بيه 4 ايام، كلش متعوب بيه هذا حيل يا شباب، والله حيل متعوب بيه هذا. انا هسه اريد اروح برج المراقبة يا شباب، افتح الصندوق يا صندوق، افتح الباب وسد الباب. وهسه يا شباب خلنا ابني هذا البرج مال المراقبة. هسه ارتفاع 14، هسه 14، yep، 14، هيك غلطان بيه؟ لو 14، اي 14، يمكن اقل شي 14. أنا حتى 20 اسوي، يمكن عندي هواي. 15، هاي ابني بيه 15 يا شباب. صوتي عالي، هسه يشوفني skeleton يصيدني، يوقعني، يكسرني، يجعصنا جعصا يا شباب. هاي 40، هاي 15، هاي أول عدة 15، هاي 16، 16 يا رب يا شباب. إن شاء الله صحيح الأرقام مال البلوكات. 16 هنا أسوي 17 هنا يا شباب، 17 حيخلص يا شباب، والله خايف. اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، 15، 16، اي 16، 16، 17 يمكن، اي 17. اي خلنا ابني هذا كله يا شباب. 17، والله خلص يا شباب عندي، ما اقدر اسوي. لا يا شباب، حنقص حنقص. ليش يا شباب حنقص؟ كان ما عندي هذني، ما ادري شو اسمهن يا شباب. هنا ابنيها كلها، 9، 10، انقصها حتى 17، ما ادري شقد، حتى نسيت الحساب يا شباب. شوف الزرع شنو ايش قد بيه هذا الزرع. هذا كل يومية يطق، ولا ساعة يطق، ويا ساعة يا معود، نص ساعة، نص ساعة يطق بيه هذا الزرع. اسوي بيه هيجي احسن، احسن تجيب هاي هيجي احسن. حلو، جيب جيب ابو الصوف، جيب يا النوب. هاي هيجي هنا 9. هنا والله صار عدل، وحق الله صار عدل، الحمد لله صار عدل. يمكن يصير هيجي عوجة، يصير هاي البكة هاي الكاملة يصير هنا هيجي، يصير ما حلوة. الحمد لله صار عندي. هسه الغراض يا شباب نسيتهن، لو يا معود مو هيجي تسويها، مو هيجي برج المراقبة، مو هيجي بيت معود. هسه اخذهن، انزل او اخذهن، اذا متت عادي ما يروح عن غراضي كلها. ارجع بالسراير يا شباب. وقف يا شباب، والله نسيت. وقف هيجي، حسويه هيجي يا رب يكفيني. 11 10 9 8 7، والله يكفي، يكفي يمكن ان شاء الله، ان شاء الله يكفي. اذا ما كفى اروح اجيب يا شباب حقمز. الحمد لله موجود هاي بلكة. عندي درج بعد ما انطلقها ما اصعد يا شباب، ما انطلقها ما اصعد ابد يا شباب. هسه قد بي المقطع 11 دقيقة، حكمله بسرعة هذا. انزل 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 انزل. جايب العلم العراقي، ما مصنوع علم عراقي عدل، جايبه بكل الصفوف. يا شباب عندي 36 ابيض، وعندي 29، وعندي 33، وجيب جبته يا شباب. واشمر العودة، اشمره. اي والله عدلته. هسه ما عندي شي. 10 11، ابو الصوف عندي 11، والله كفو عندي 11 وحدة. والله عم تطلع لي 3 2 ابو الصوف. ماكو هيجي ابو السوالف. هيجي اسوي الارضية 9 وحدات. هيجي يا شباب سويتها، هذا كليته يا شباب. هذا هيجي نزلت هنا، نجيب ال5 وحدات، افتح صندوق. اي اخذت هذا كله. الدرج ابو الصوف عندي 24 درجة، هي يعني بالبيت عندي 15 درجة، 23 24. هيجي اصعد اصعد. اي ليش ما يصعد؟ هاي غلطة. جيب هاي. جي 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 جي. ليش يا شباب ما حطيته؟ حط. وقف. كنت هاي حطيته غلطة. ابو الصوف ليش؟ اي حطيتها. 10 9 8 7 6 5 4. خلص عندي هذا. اجيب ذاك. اي اوقف هيج احسن لي، ينكسر ما يخرب يا ابو الصوف، ماكو هيجي داشي يخرب. بس بقت لي وحدة. اي وحدة عدلت عدل. oh my God، شوف العالم حلو. oh my God. حلقة ثانية راح هذاك معبد الصحراء، لقيته بخلف الكواليس يا شباب، لقيته انا ما كنت ما ادري بيه يا شباب. وهسه يا شباب شلون اعدله؟ جيب ال fence، اعدله بال fence يصير هيجي يلعب النفس. جيبه هيجي هيجي الصوف، واحدة منا واحدة منا واحدة منا، يصير هيجي كلش حلو، والله يصير هيجي كلش حلو. لكم حلقة جاية ابني موت تراب يا شباب، حبني موت تراب ان شاء الله. ان شاء الله نبنيكم موت تراب. حظل اجمع cobblestone، ما اسوي من خشب، ما حلو يصير بالخشب، انا حابة بال cobblestone يا شباب. يا شباب هسه نجيب بعد ما تلخه انه اوقف، صار حلو. اي والله جيب هيجي اصعد. هاي صارت عدل؟ لا ما صارت عدل. اكمز. اي سوت عدل، الحمد لله صار عدل يا شباب. خلينا نصعد هسه. وهسه يا شباب لا زي ما وقعت بالصوف، كان هسه ميت، كان هسه انا ميت. 4 هيجي يصير هيجي حلوة. جيب هذا اقمز. 4 3 2 1. هي ما عندي بعد، خلصن عندي. خصوصا هذني الخمس ستاكات، حرامات يا شباب. راح اروح اجيب يا شباب، راح اجيب والله، بس هذا اثثه هيجي حلو، هيجي يصير هيجي كلش حلو، اسطوري اسطوري يا شباب، اسطوري يا شباب. قبل شوي، قبل خلفي كاز اجى علي creeper فجر المكان اللي مال ال Nether، وانا عدلته يا شباب. وش اسوي؟ هو قبل جا علي والتليفون مالتي تشلك وقبل فجر من عندي، وانا هيك بتليفوني وهيجي تتصفن اللعبة، كان رابطها على النت، server رابطه على النت، قوة يشتغل بالصوف. هسه اشيل هذني مال الدرج. اوه لا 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 لا، شنو صار؟ حلو، صار حلو والله، حلو صار والله حلو. هنا احط ولد، احط حراس هنا يشوفون هيجي حلوة، هيجي اسوي مع حراس ما ادري شنو يا شباب. انا اروح يا شباب اجمع لكم يا شباب وارجع لكم يا شباب. هنا يا شباب هنا اشتواته، يعني شنو اشتواته؟ اشتواته هذا كله مال cobblestone هاي قاعد يستوي. جمعت ستاكين stack، هذا سويت عندي 39 وحدة يا بالصوف. ويا شباب غلبت الدنيا، انا ما يدبني بنص الليل يا شباب، خايف يجيني creeper يفلش البرج ابو الصوف. ما يد ما يد ما يد تطب جوا انام قبل بسرعة انام. يجي والله جاني قبل يوم 3 ايام جاني زومبي شايل السيف علي وقتلني، وهذا شوية يقتلني. ذيك مرة يا شباب عفت اللعبة مالتي مال ماينكرافت، هاي مفتوح ال server مالتي مفتوح، واستوني قاعد ادخل بالتليفون قبل ميت اني، شكلي اني ميتة بالصوف. شو وقت انام؟ يلا نام نام. همين جت هاي الدوداية، موتي تعاي. همين هاي جتي جابتنا، شنو بيت بي زبل لو شنو؟ جا بيتنا وسخ وسخ بيتنا. ان شاء الله اكنسه يا ابو صوف، وانا اكنس ماينكرافت ما عندي هيجي. انام يا شباب واقعد. وهسه ايه ليش ما قعدت؟ قعدت الحمد لله يا شباب، قعدت واركض اركض بالصوف، اركض سد الباب. وهسه يا شباب عندي هذا الباب، وان شاء الله اسوي بيه الهاي، اسوي هذا الباب. شنو اسوي بيه؟ والله ما اعرف احكي يا شباب. اسوي بيه الباب هذا، احط هنا الباب وبس يا شباب. وهاي يا شباب ما انهي الحلقة، بس اسوي هاي حلوة. هسه خل اصعد، شو اصعد يا ابو الصوف؟ ابو الصوف شو اصعد؟ اصعد على هذنيني يجي الصوف اكمس. لا لا، زين ما متت، زين ما متت، زين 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 يا ابو الصوف، ابو الصوف زين ما متت. اصعد اصعد. وي لا لا، بقالي قلبي نص، كان اني ميت نهائيا يا شباب، كان هسه اني ميت والله. في ايه في ايه في ايه يا شباب؟ شنو السالفة؟ هسه يا شباب شو راح اسوي؟ عندي بلوكات، عندي بلوكات مال الصوف، عندي اسوي علم شطولاته ايش قد اسوي حلو العلم. جيب الصوف، عندي 36 شبع يا شباب شبع. نجيب هذا ابو الصوف، سويته هسه هذا عدله كله. جيب هاي وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، وبس بس يا شباب. هنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة وبس. جيب هاي وكسرها، جيب هاي كسرها بالصوف، كسر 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 كسر. هاي واحد، اثنين، ثلاثة، هاي يا شباب بس. هاي وحدة يا شباب، اجيب كسر. ايه ما تطلع لي هاي الدودة، عشان طلعت لي؟ لا لا لا، عشان تطلع، عشان طلعت لي؟ قاعد تاكل، وخر وخر، قاعد اوه قاعد تاكل الدود. لا لا لا، ذني قاعد ياكلن دود، دود مالات راح اكلن الحايط، اكلن الحايط. شنو ارض ولا شنو؟ موتن موتن موتن، ما يدي يموتوني، موتن موتن. ليش شوية انهي الحلقة؟ باع عشان سوت لي يا شباب هاي وين راس بينهم؟ يا ذني. راح تاكل القاع مالتي. بحياتي ما شايف هيجي دودة تاكل القاع. افضل شنو؟ والله ما اشبي. نكسة نكسة يا شباب، نكسة. يقول لي اعطيني اي تاكل هذا الحايط. حايط ابو الصوف، شنو قاعد تبني بيت لو شنو؟ ابو الصوف اقعد عاقل، شو السالفة؟ اصعد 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 ابو الصوف، اصعد اصعد اصعد. حتى تعبوني. شوفوا شوفوا شلون اكله، اكل الحايط كله. حتى صرفولي شقد ما ادري شقد صرفولي. قد مشوهين ما شايفين، والله ما ادري بيهم، والله نذبني، والله ما ادري بيهم والله. ندري النهاية ما لهم شغلة. 8 هاي كلمة تكفي، 7 6 يا رب تكفي، 5 4 3. الحمد لله قامت تكفي، الحمد لله الحمد لله بالصوف الحمد لله. لا انا سميته تاني ابو الصوف. وين تطلع لنا ذن الدود؟ موتي موتي موتي، كسرنها كسرنها ابو الصوف. مين اثني؟ مين موتن موتن. هذا فلشن بيتي، فلشن قلعة. موتن موتن موتن. هذا مين اللي يطلعن؟ موتي موتي ابو الصوف. هاي مين هذا اللي يطلعن؟ حياكل هذا الدود. موتني ابو الصوف موتني. خلنا نحوله peaceful يا شباب. والله شو السالفة يا شباب؟ والله بس يفنشن. باعوا يا شباب، بس عندي بس بلوكة وحدة. شو اسوي ابو الصوف؟ ما عندي ولا وحدة. باعوا شلون زرفوا بيتي. والله ما يستحون هذولا، ما يستحون على نفسهم والله. ياكلون مثل الفيران. ما ادري شنو يا شباب، والله ما اعرف يا شباب، ما اعرف وين اجيب. اروح مالت اللخة يا شباب وارجع. ابو الصوف ظليت نص ساعة ابو الصوف قاعد اكسر cobblestone يا شباب، كلش تعبت. انتظرت هناك بالفرن ويستوي ما ادري شنو يا شباب. صاير نص ساعة، 10 دقايق، 20 دقيقة قاعد يشوي. باع يا شباب شلون حرقوا بيتي، شلون اكلوها، شلون يجي يطلع. اسويها، خلنا اسويها. ماكو شي. هالشلون ما ادري شلون يطلعن. والله بالصوف والله ما اعرف بالصوف. كنيتشي رسبنا ما ادري شنو. بعش ياكلن درج؟ لا ما اكلن الحمد لله. يصير مشوهات ما شايفات. اسوي هذا دوس yes والله yes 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 yes. بالصوف ابني هذا، حطه حطه هنا، حطه هنا يا شباب. وبس ما ادري وين يرتبن هذني الدود. كان هذا يمكن حاطه يجي ب cobblestone ما ادري شنو يا شباب. ابني يجي مو مصطفى Game Over يجي ابني قبل، والله احس يجي ابني قبل. شلون يطلع له دود ما ادري وين يطلع له. والله بالصوف ما اعرفه بالصوف. انا كم محاولة peaceful واني هيك مسوي يا شباب. هن اكسره هذا كله. بالصوف سويته. جيبه جيبه، ما جبته ما جبته. عندي 6 بالصوف، يكفيني يكفيني والله. والله ما اعرف، ان شاء الله يكفي، ان شاء الله يكفي. هذا صار الصوف اشيلعه كله. جيب هذا، جيب هذا بالصوف. 4 ما يتوقع 3 بس. دوما يخرب، دوما يخرب، دوما يخرب الصوف. ابو الصوف شلون اجيب؟ اعوف على النص لو شنو؟ انا والله اذا اكمله هذا كله نفسي. شلون؟ ما عندي، هاي راحت ما ادري والله راحت. ابو الصوف شو اسوي؟ شو اسوي بالصوف؟ ما عندي يا شباب لا شي، بس اكمل هذا. اروح اجمع خليد يا شباب هذاك الكيف وارجع لكم. وهسه يا شباب جبت هذا cobblestone، كل يومية اوصل لكم وارجع لكم، اوصل لكم وارجع لكم. عبد الله هسه كل التعليقات عبد الله ايش بيك انت هيجي سوالف. والله بعد ما اسويها، بعد ما اطلع. ما ادري وين يطلع لي هذا يا شباب. انا خايف يطلع لي مرة ثانية. انا جي حاولت ب peaceful، يمكن حتى مصطفى يمكن يحاول ب peaceful، ما اعرف بالصوف. هسه جيب ال fence، okay جيب ال fence ابو الصوف. هسه جيب هذني، اقف، 2 1 0. وهسه يا شباب نشوف نجيب العلم، نسويه هيجي هيجي، ارتفاع هيجي هيجي، 3، ونحط بعد وحدة من بعد ما نحتاج بعد ما نطلقها، 4، وحط مالت الثانية، وتجيب نحطه، تجيب الأحمر، الأحمر وين نحطه؟ الأسود لي جوا، أول واحد الأسود، أول واحد الأسود يا شباب، 1، 2، 3، هنا 4، وهنا 5، بعدنا 1، هنا بعد كمل بعد 1 منا، 1 منا، ومنا، وبس يا شباب كملت هذا. نجيب اللون الأبيض، جيب اللون الأبيض بالصوف، جيبه، خاف أوقع يجيني سكنة يشوفني بعيد يسلم علي، هلا عبد الله شلونك؟ أحب قناتك حلوة. بالصوف وين يعرف قناتي؟ ابني ابني بالصوف، ابني ابني. أقف شلون أسوي؟ جيب العلم، والله زين ما هو قاعد. جيب الأخضر، جيب العلم الأخضر هيجي، أحط هيجي، أقف هيجي، كسر بالصوف، كسر هيجي. هي الصوف، امشي امشي امشي، ايش بيه لعبتك قاعد تعلق؟ جيب اللون الأخضر، جيبه، وأنا ما أعرف أكتب بيه الله أكبر المربعات، ما ينكتب والله بالصوف، ما ينكتب، ما ينكتب هيجي أبدا أبدا أبدا. أكسر هذا، كسره كسر، خلي توقع على الصوف، الله وياك أم الصوف. زين ما هو قاعد هيجي، أحسن أحسن هيجي أحسن. بس أقصر هذا كليته أحمر، والله صار حلو، والله صار حلو بالصوف والله. جيب اللون الأحمر، والله صار عراقي والنبي، والله صار حلو عراقي والله. أحطه صار حلو عراق عراق عراق، والله أكبر. ما أعرف أكتب هيجي، كسرة وقعد وي وقعد. شوف يا شباب شو صاير علم العراق، اكتب بيه بس نقاط يا شباب. اكسر هذا كليته وبس يا شباب، هذا كملته كله. جيب وانزل بسرعة، ميت ميت ميت، ما ميت والله بالصوف. هذا العلم الله أكبر، الحمد لله يا الحمد لله، هذا علم عراقنا يا شباب. خلنا نروح ننام يا شباب. وبس يا شباب عدلت هذا العلم العراقي كله يا شباب، وقعدت هسه الصبح هنا. هسه يا شباب هذا كملت هذا العلم حلو، شوف العلم الشعب مالتنا كلش حلو يا شباب. وبس يا شباب وحنهي الحلقة يا شباب. وبس يا شباب حنحل الحلقة يا شباب، وصلنا نهاية الفيديو. إذا عجبكم هذا المقطع حطوا زر اللايك واشتركوا القناة إذا ما مشتركين. وبس يا شباب، مع السلامة. حزام.